إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إقرارا بنعمته ولا إله إلا الله إخلاصا لوحدانيته وصلى الله على محمد سيد بريته وعلى الأصفياء من إترته أما بعد فقد كان من فضل الله على الأنام أن أغناهم بالحلال عن الحرام فقال سبحانه وتعالى وانكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم أن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تناكوا وتناصلوا تقصروا فإني أباهي بكم العمما يوم القيامة ولو بالسيف وقال النكاح من سنتي فمن راغب عن سنتي فليس مني وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين درود اللهم صل على أنكحت موكلتي موكلي على المهر المعلوم قبلت النكاح لموكلي على المهر المعلوم زوجت موكلتي موكلي على المهر المعلوم قبلت التزويج لموكلي على المهر المعلوم أنقعت موكلتي بموكلي على المهر المعلوم قبلت النكاح لموكلي على المهر المعلوم زوجت موكلتي بموكلي على الصداق المعلوم قبلت التزويج لموكلي على الصداق المعلوم أنقعت وزوجت موكلتي موكلي على الصداق المعلوم قبلت النكاح والتزويج لموكلي على الصداق المعلوم أنقعت موكلتي بموكلي وكالة عنها وعن أبيها على المهر المعلوم قبلت النكاح لموكلي على المهر المعلوم درود اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللہ محمد وآل محمد صدقہ تقریب سعید کو اپنے دربار مقبول کے مقبول فرما تقریب سعید کو مبارک فرما اللہ محمد وآل محمد صدقہ جوڑے درمیان محبت و الفت عطا فرما اللہ محمد وآل محمد صدقہ شیر شکر رہن دی توفیق عطا فرما مستقبل اچھے پھل پھول اللہ دی توفیق عطا فرما اللہ حضرت آدم و حوا علیہ السلام دی محبت و الفت واسطہ جوڑے درمیان محبت و الفت عطا فرما اللہ محمد و آل محمد صدقہ شہادہ معصوم علیہ السلام صدقہ حضرت محمد مصطفیٰ بی خدیجۃ الکبریٰ دی محبت و الفت واسطہ ان جوڑے درمیان محبت و الفت عطا فرما اللہ محمد و آل محمد صدقہ حضرت علی المرتضیٰ بی فاطمہ الزہرا علیہ السلام دی محبت و الفت واسطہ ان جوڑے درمیان محبت و الفت عطا فرما ان جوڑے کو آباد و شاد فرما اللہ محمد و آل محمد صدقہ حاضرین دی جو بھی دینی دنیاوی شرعی حاجتیں پوری فرما اللہ تمام مومنین مومنات مسلمین مسلمات پہ رحم و کرم فرما زندگان پہ بھی رحم و کرم فرما متوفیان پہ بھی رحم و کرم فرما جو بیمار انہیں شفا عطا فرما بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما بے گناہ قید انہیں قید رہا فرما جو سفر انہیں سفر پہ قطر فرما جو قصدار ہے قصد ادائیگی دی توفیق عطا فرما جو مشکلات ہیں مشکل کشاد ہے سب کا مشکل آسان فرما